طيري برع طول اليوم بس ما يحبني. كثير ناس تتوقع ان الطير اذا طلع من القفص كثير بيستوي اليف ومرتبط فيهم، بس الحقيقة الطير ما يحبك عشان خليته حر. الحب والثقة بينك وبين طيرك ما تنبني بالحرية، تنبني بالاهتمام، الوقت، التفاعل والتدريب. ممكن يكون الطير برع القفص بس ما يحس بأي علاقة معك لأنك ما تواصلت معاه، ما قضيت وقت تقربه لك، ما علمته انه يوثق فيك. مثل شخص تقعد معاه كل يوم بس ما تكلمه، هل بتصيرون اصدقاء؟ اكيد لا. اذا تبغى طيرك يحبك لا تعطيه وقت حرية بس، اعطيه وقت من قلبك، هذا اللي بيصنع الفرق.